الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أولا أبدأ بكلمات الشكر والتقدير لفضيلة السيد وأخي دكتور علي رباش وقيادة الدولة الشقيقة التركية لهذه المبادرة الطيبة المباركة، وأقول: القدس الشريف يميل إليه قلوبنا ويتعلق به أرواحنا. القدس الشريف مدينة المسكونة للأنبياء والمرسلين. القدس الشريف مولد النبيين ومرقد المرسلين. المسجد الأقصى مكان صلى فيه الأنبياء والمرسلين في اقتداء سيد الأنبياء والمرسلين. القدس الشريف لا يمكن لنا أن نمهلك أو نترك أو ننساك. القدس الشريف ومجمع الأديان والثقافات. وأكرر ما قاله الإخوان الأفاضل المتحدثين مما حدث في هذه الأسبوع في القدس الشريف داخل حرم المسجد الأقصى وخارجه من ظلم واستكبار يواجه الشعب الفلسطيني الشجاع وكل الشعوب المسلمة. وفي الحقيقة ما حدث في الجمعة الأخيرة من رمضان المبارك من إطلاق نار والاعتداء على المعتكفين والمصلين والمرابطين ما يجرح قلوبنا ويتألم منه أرواحنا ويجري دموعنا. الأمر ليس فقط الاعتداء من النظام الفاجر الغاصب الصهيوني، بل نعبره انتهاك حرمة حرم الأقصى والمنع من حرية الدين والعبادة ما لا يسمح له في أي قانون وفي أي شريعة. وما حدث وما وقع ليست فقط الاعتداء والظلم على الشعب الفلسطيني الشقيق أو الشعب العربي أو شعب مسلم، بل نعبره عن كارثة إنسانية عظيمة ويعد تحت قضية جرائم حربية. وهذا أمر لا نستطيع أن نسكت منه أو نصمت عليه، بل نحتاج أن نعالجه من حيث أمة الإسلامية بجميع أنواع من العلاج، ويشترك فيه صغارنا وكبارنا وشبابنا وشيوخنا وذكورنا وإناثنا. لا يمكن لنا أن نترك القدس الشريف للغاصبين المعتدين. وأطلب نيابة عن شعب الباكستاني وحكومة الباكستانية طلب مفاجأة انعقاد جلسة مجلس الأمن للأمم المتحدة حول موضوع القدس، وانعقاد جلسة منظمة الدول الإسلامية على الفور، وأخذ موقف لنصر الشعب الفلسطيني والتحرك والتطلب من جميع منظمات دولية لحقوق الإنسان ومنظمات دولية لطلب الأمن وجميع منظمات يتعامل مع حرية الدين والعقيدة والدعم لأهل القدس الشريف والشعب الفلسطيني بجميع طرق
مشروعة سياسية ودبلوماسية. وسيد دولة رئيس الوزراء عمران خان له موقف واضح ليس فيه أي إبهام حول قضية فلسطينية، وهو الدعم للشعب الفلسطيني في أي طريق ممكن، ووقف الاعتداء الصهيوني على الفور. وشعب الباكستان من عدة قرون واقف مع جهود إخواننا في فلسطين الذين يفدون بنفوسهم ودمائهم. الموضوع موضوع اليوم وموضوع وزارات الخارجية للأمة المسلمة، لكن من حيث وزارة الشؤون الدينية أو رجال الدين أن ننتبه وننتهض بحكوماتنا وشعوبنا وبرلمان أوطاننا بأهمية القضية. وأكرر في الأخير كلمات فخامة الرئيس طيب رجب أردوغان: إذا لم نحافظ على القدس الشريف فكيف نحافظ على المكة المكرمة والمدينة المنورة، أو بغداد أو القاهرة أو دمشق أو إسلام آباد أو أنقرة أو اسطنبول أو رياض أو طهران وغيره. والسلام عليكم ورحمة الله.